فانا جيت وغادي نجاوبكم على الاسئلة اللي كتعاودوا بزاف، واكثر سؤال تعاود بزاف هو صراحة لينا les prix ديال le centre، حيت كاينين بنات اللي قالوا لهم راها غادي تستغل سميتها وغادي تحط des prix اللي طالعين بزاف. لا، ماشي كاع هذا هو l'objectif. Les prix ديال le centre très très raisonnables، في متناول الجميع. انا غادي نخلي لكم هنايا la liste des prix، انا نخليها لكم في la story اللي جايه. وراه ما نسيتكمش pour البنات اللي كيقولوا لي ديري لنا des promotions ديال الافتتاح العباسيه. راه والله انا بغيت نديرها، sauf que ال personnel تيقولوا لي حنا عندنا les rendez-vous من الصباح حتى الليل، ما زعما الا درتي الا حطيتي لهم les promotions غير غادي نبقاو نقولوا لهم ما يمكنش تجيو اليوم، ما يمكنش تجيو غدا. ولكن شوف، راه ضروري غندير لكم les promotions ان شاء الله في هاد les 2 jours، غير يقادوهم ليا هما غادي نحطهم لكم، خا نعرفوا نزيدوا ال personnel غير باش كاملين تستافدوا وكاملين تجيو عندنا ان شاء الله. فانا جيت وغادي نجاوبكم على الاسئلة اللي كتعاودوا بزاف، واكثر سؤال تعاود بزاف هو صراحة لينا les prix ديال le centre، حيت كاينين بنات اللي قالوا لهم راها غادي تستغل سميتها وغادي تحط des prix اللي طالعين بزاف. لا، ماشي كاع هذا هو l'objectif. Les prix ديال le centre très très raisonnables، في متناول الجميع. انا غادي نخلي لكم هنايا la liste des prix، انا نخليها لكم في la story اللي جايه. وراه ما نسيتكمش pour البنات اللي كيقولوا لي ديري لنا des promotions ديال الافتتاح العباسيه. راه والله انا بغيت نديرها، sauf que ال personnel تيقولوا لي حنا عندنا les rendez-vous من الصباح حتى الليل، ما زعما الا درتي الا حطيتي لهم les promotions غير غادي نبقاو نقولوا لهم ما يمكنش تجيو اليوم، ما يمكنش تجيو غدا. ولكن شوف، راه ضروري غندير لكم les promotions ان شاء الله في هاد les 2 jours، غير يقادوهم ليا هما غادي نحطهم لكم، خا نعرفوا نزيدوا ال personnel غير باش كاملين تستافدوا وكاملين تجيو عندنا ان شاء الله. انا درت lissage لشعري. عندنا بزاف ديال les marques، ماشي انا اللي نقدر نقول لكم شنو يصلح لك لشعرك حتى كتجيو لهنايا عند مدام بشرى. تبارك الله professionnelle، ما كاينش وحده كدوز تحت يديها وما كتقولش لينا غزاله السيده. Donc هي ملي كتجيو لهنا كتشوف شعركم كتقول لكم شنو غادي يليق لكم بالضبط لشعركم، mais على حسابي انا و شوفوا، قبل ما يدوز هادشي ديال الافتتاح بغيت نشكر جنود الخفاء اللي وقفوا معايا باش داز l'événement زوين، من بينهم فاطمة الزهراء، عرفتوا غزاله غزاله غزاله، هي اللي صايبات البوفي. واحد السيدة تحطوها على الجرح يبرى، جات من الوالا اللي جات مع شي 12 يمكن، بقات حتى الليل حتى سالينا. البوفي كان غزال، درت ليا la photo، les ballons، الكيك كان واعر، كليتو انا تمشيت للدار، ما كليتش هنايا نهار الافتتاح، كنت مفتونه. انا حتى التصوير ما صورتش، هي راه مصوره في le compte ديالها، خليه لكم هنايا un reel ديال البوفي اللي دارت ليا، داك les sucrés كامل، les pop cakes، les cupcakes، المهم داكشي كامل اللي دارت ليا غادي تلقاوه عندها هنايا. Surtout عرفتو انا شي مرات ما كيهمنيش شنو كيوجد ليا الواحد، الا commandيت قدر ما كيهمني كيفاش كيتعامل معايا. وحق الله العظيم عرفتو راها غزاله، بغيت نقول لها من هاد la story شكرا بزاف على وقفتك معايا، لا يخليك. ونبقاو في نفس القص اللي دارت ليا ال salé المالح، امينه الحادكه تبارك الله. انا النهار كامل انا كن commander من عندها، ياك ما حطيت لكم حتى شي حاجة من داك البساطل وداكشي اللي كنت كن commander من عندها، حيت كان مسكينه عليها الضغط وعندها un bébé وداكشي. هي اللي دارت لينا المالح النهار ديال الافتتاح، داكشي غزال، حادقه هي، surtout نقية وما كتجمدش، ما كتخدم لكمش بداكشي congelé ولا كت congeler هم وتعطيهم لكم، كتخدم داكشي داك الساعات. بغيت نقول ليها merci beaucoup حبيبتي على وقتك، بلاطوياتها مازال عندي في الطوموبيل، والله تجيبهم لك اختي. وفي la décoration خويا وليدي ما كيوقف معايا في اي événement كان عندي، كريم، الله يعمرها دار داك السيد. عرفتو يمكن عيطت له يومين قبل، هو اللي دار لي داك les ballons اللي كانوا فيهم ال rose وال doré وال noir في الدخله، داك القوس، دار لي tapis rouge، دار لي داك ال ruban rouge. الله يعمرها دار كريم، غنية عن التعريف. بغيت نقول لك merci beaucoup على وقفتك معايا، لهلا يخطيك. وهذا الشكر خاص l'architecte رفيق Studio R وهشام اللي وقفوا معايا بزاف في هذا le projet، حيت انا هذا le centre كنت باديه مع architecte واحد اخر قبل وعاود كل شيء، جبنا عاوتاني من جا رفيق عاودنا تقريبا، ماشي تقريبا، عاودنا كل شيء. Donc كانوا بزاف، راكم عارفين في داك الخدمة المعاوده تيكون فيها بزاف ديال المشاكل، وبصح كانوا بزاف ديال المشاكل فيه، الحمد لله تبارك الله عليه، ذوقو زوين بزاف. عاوني، وقف معايا. كانوا شي حاجات اللي خارجين على ال domaine ديالو، واخا هكا كان كيوقف معايا هو وهشام. لهلا يخطيكم، merci beaucoup. غادي نخلي لكم le compte ديالو هنايا. ماشي collaboration، خلصت فلوسي كامله، ياك رفيق؟ والله لا ماشي collaboration، mais باش نشكرو هذه حاجة واجبه ومفروضه عليا، حيت تبارك الله عليه. وفي هاد la story بغيت نشكر اسرتي الصغيرة اللي خيرهم عليا عمرني ننساه، دايما واقفين معايا، ماشي غير في le projet، حيت كاملين واقفين معايا. شكرا ماما وبابا، ميما، اختي كريمة راجلها السي زهير، اختي مريم راجلها السي عصام، خويا عمر، خويا حمزة le monsieur اللي عاوني توا بزاف، اصحاب خوتي اللي خوتي حتى هما، الدراري كاملين اللي وقفوا معايا نهار الافتتاح، الله يوقف معاكم. صراحة مشتاق لهم، ماشي الافتتاح فيكم تكرحل، دائما واقفين معايا، لهلا يخطيكم عليا. شكرا لكم واحد واحد، وشكر خاص للاصدقاء اللي وقفوا معايا قبل l'ouverture، هاجر المهدي، علي، احمد بن دباغ، شكرا لكم بزاف، عاونوني بزاف د الحاجات قبل الافتتاح والنهار الافتتاح، عاونوا في l'organisation، زعما ماشي داك جاو بقاو حضارين ومعروضين داكشي، وقفوا معايا بزاف. merci beaucoup، وقفتكم عمرني ما نساها، وردها لكم ان شاء الله في افراحكم يا ربي. ميرسي لكاع les influenceuses المغرب اللي جاو حضروا معايا الافتتاح. شكرا لعائلتي، خالتي الهاشمية ورجاء ولمياء وناديه والبنات اللي حضروا، لا يخطيكم عليا، الله يكبر بكم كما كبرتوا بيا. شكرا لكاع الناس اللي حضروا ليا، لا من اصدقاء ولا الفاميلا. الفاميلا فاميلا، خيركم عمرني ما ننسى، عرفتوا تبارك الله شحال جاو ديال الفاميلا. سالت ليا la story، قلت لكم شكرا بزاف الفاميلا اللي بداو كيجيو قبل بزاف من الوقت ديال الافتتاح، واللي بقاو معنا حتى لاخر لحظة من سدينا، وكانوا اللي كيجيو وكيبوسوني وتصوروا معايا ويمشيو. كون كانت شي حاجة نقدر نديرها اكثر من هذا الشيء كونوا مأكدين كنت غادي نديرها، حيت انا كنحمق عليكم وكنحبكم بزاف. شكرا لكم بزاف، شكرا لاي، شوفوا باش ما نبقاش نقول السميات ونقول نتلف، شكرا لاي واحد جا لعندي نهار الافتتاح ديال مشروعي، من هنا يخطيكم عليا، شكرا لكم بزاف. شوفوا راه صاحبتك هي اللي كتعاونك على الريجيم، مازال ما بديت الريجيم، غير هي حيت حنا بجوجنا غلاضينا واخدين la soupe، صافي ما كاينش باغي نكوموندي والو من بعد. اليوم شنو؟ اثنين اثنين. ماشي حتى اثنين. عرفتوا راه ما يمكنش هذيك la story ديال قبيله. سلام حبيبه.